السلام، كي دايرات الصحيبات؟ هانيات؟ ما عندكم باس؟ لا يخطيكم عليا صحيباتي القدام، سيروا الله ينوركم، الله يرزقكم الجدة وجدادات اللي يلا دخلوا عندي، مرحبا وزيد قدام، الف مرحبا. يلا صحيبات، اليوم راه مشيت لكم البيم، غندير معكم واحد الجولة تما من ارض الواقع. كي قلت لكم راه الواقع غير المواقع. لالياتي، اول حاجة غنبداو بهذا المصباح هذا، راه كيتشارجا، الثمن 50 درهم على مزويناتو، لونه داير هكاك صفير، كيتشارجا. هاد هو شعل ليه الضو. هاد المرة حتى هي غادي تاخدو. انا راه كنمشي كنتصاحب كاع عيالات بين، تصاحبت معاهم شي وحدين وليت نعرفهم، من جمعه لجمعه نتلاقاو. شوف هانتي كطبطب عليا، الطبطيبه الاولى كيعطيك الضو اصفر، الطبطيبه الثانية يعطي لك ابيض اللي بغيتي. راه هذيك السيدة قالت لي غناخذها حتى هي مسكينه، قالت لي على حساب الليل وتنوض بالليل هكايا. حتى الوليدات الصغار لو بغيتي تاخدي، عندك وليد لا بنيه في الليل هكايا. ايوا لالياتي، راه كيتشارجا بالكابل ديالو على مزويناتو، وديريه حتى في الطابله، داكشي ديال الرومانسية والعشاء الرومانسي، صحابات الرومانسية. انت راه ديك المراة كتفكر بين دوك الشمعات وبين هذا، في الاخر خدات هذا. والشمعات راه دابا نوصلوا للشمعات. ويلي مالي زربانه زربانه، خاف من رزقي. هو هذا على مزويناتو، طولت فيه. ايوا الصحيبات، هادو الشميعات كاينه الكبيرة والصغيرة، زوينة، هادو كيخدموا بالحجر. الشمعة الكبيرة دايرة 20 درهم، 400 ريال، والشمعه الكبيرة 25 درهم. ها هي راه كيداروا فيها تما فين off و on، حتى الاخر صفر فيه ديك off و on ملي كيشعل. هنا كيداروا جوج حجرات رقيقات بحال ديال télécommande. هادي راه البوله ديالها ديال LED، الضو ديالها LED، فهاديك الفتيله مصوبه هكاك صناعيه، وبرا هذاك الشيء المشرط راه الشمعه، راه كديري صبعك راه تحسي به شمعة. ها انت فين داروا جوج حجرات. هادي زوينة، هادي تبيتيها شاعله عند هكا حدا الوليدات الصغار ولا بيتك على مزويناتهم. ها انت الكبيرة والصغيره، قلت لكم الكبيرة ب20 درهم، ب25 درهم، والصغيرة ب20. والصحيبات جابوا هاد الشبيكات المنظمات، ثمن 15 درهم، 300 ريال، الغطا ديالها في ال gris. ايوا لالياتي، هزيت وحده ودرت لها الغطا في ال gris وصورتها وعجباتني. ايوا غادا نوريكم، كاينه الليمونيه وكاينه الخضراء. انت ديري فيها حتى في البلاكار، تنظمي فيها حاجاكم، يولي على حاجاكم، الكيروطات، الكراسن، التقيشرات، ولا ديريها في الثلاجة فيما بغيتي، ولا المواعن منظمه. انتو تبارك الله راهم عازله الغطايات بوحدهم والشبكات بوحدهم. ملي قلت لهم عطيوني الغطا ديال الليمونيه والغطا ديال الخضرا، قال لك لا، كلشي كيمشي بغطا gris واحد. وراه ما تيقتهمش، كملت سجال ودرت على بهم خر، قلت يكونوا غالطين، درت على بهم الاخر تا هما حدايا كيشتو بهم راه كثير، دزت لقيتهم نفس الشكل كلشي، يعني الغطا ال gris ماشي على كلشي. ايوا هما هادو تبارك الله العيالات خداو فيهم. واحد المرة تبارك الله زدت جميع الالوان. وكاينه ثاني هاد المنظمة هادي حتى هي دايرة 300 ريال، 15 درهم. هادي فيها ديري فيها بحال باغا تصاوبي الحمام ولا تغسليهم، ديري فيها داكشي كلشي ديال مواد التنظيف، تهزيها كنتي غادا تسالي في الدار، بلاصه اللي مشيتي لها تنظفيها، مكتوبة عليك تمار يا المهم. gris زوين. هما هادو كاينه الليمونيه والخضراء وال gris. ايوا صحيبات، هادو تا هما منظمات نديرو فيهم الحوايج. هادي الكبيرة 56 لتر، داكشي ماشي بليتر. هانتي هادي 56 لتر الكبيره. انا بقيت لاصقه في الكبيره، زيدي زيدي راه ما كتبانش ليهم القرايه، قولي ليهم. ايوا لالياتي، وكاينه المتوسطة والصغيره. هادي اللي غنوريكم الصغيره، شتيها؟ ها هي 49 لتر. شوفوا الصغيرة دايرة 35 درهم، 700، والمتوسطة دايرة 40 درهم، 800، والكبيرة دايرة 945 درهم. هما هادو لون واحد كلهم beige، وال beige تبارك الله راه زين. هادي الصغيرة 31 لتر، هادي هي الصغيره. ايوا لالياتي، ها هو المونتاج ديالها كيفاش، حتى هي خصها تمونطا. هادي راه اللي خيط الثلاجة ديال بيم، هادي راه على عمل ثلاجه بيم فيها دوك الحديدات، هذيك glacière ديال بيم حتى هي فيها الحديدات، كتوقفي دوك الحديدات في الجنب كتوقف صافي كتمونطا. انت راه يد وحده، قبلوا عليا الصحيبات. ها هي لالياتي، ها هي مش راني وحلت هاد اللقطه، شتا بحال اللي تعاودت ليا والله اعلم. المهم ما تحكروش، ديروا عين شافت وعين ما شافتش. تيوقفي يمي انتي الحبيبه. ها هي وقفتها، شوف راه ما تنتعاتقش وتنحكر، شتا نتوما مبقاش فيكم الحال. شوفوا القنت، شوفوا الصحيبات، هزوا راسكم القنت، شوفوا ديك الشينويه كيفاش كتنظم فيها وتصوب فيها. شفتوا؟ ها انت داكشي مسيتف كيبان لكم برا. ها هي، وشوف عندها ليديدات من الجنب وتحلها من الفوق ولا من التحت اللي بغيتي. هي هادي. على مزوينه تعجبوني تا هما تبارك الله، خرجوا فيهم العيالات. هاهي ملي كتسالي كتجمعيها ديرها في شي بلاكار ولا قابيطه ولا مجر تيوكانتك فين ما عندك، ولا تحطيها في شي سده ولا. المهم هي هذه ملي تسالي راه كتواطى. وثاني رجعت ثاني كنحل فيها باش تعرفوني اداوي البلا وصافي صافي سدي، راه وريتها ليهم، راه وريتها. ايوا الصحيبات غادي نجيو لهنايا لهاد l'aspirateur ديال الطوموبيل، ثمن 1000 ريال. هي هادي في هاديك off on اللي كتشعل، راه هي ديك البلاصة توركي عليها راه كتشعل، وراه كديرها في الطوموبيل. راه فيها، انا غادي نوريكم في هذيك ال prise فين كيتخشى في ديك allume-cigarette باش كديرها، ولا بغيتي ديرها في الدار راه ديرها في الدار وتصوبي بها الفوتايات تنقي بها. و surtout مع هاد البحر والناس، ويلي مع البحر مع الصيف والناس اللي في البحر داكشي كتغلبهم الرملة في الطوموبيل. ها انت هادي تصلاح ليك وتاسبيري بها الرملة. المهم كتعدي بها، المهم راه من ثمنها كتبان قاديه حاجة. الله يجعلها دوز لكم هاد الصيف، نتوما اش بغيتو، وراه دوز لكم اكثر من الصيف. واحد لا حافظ على الحاجة، شنو انا كنبقى نتفتف في الحاجة ما كنعرفش علاش كنحكر. حتى نتوما ما تبقاوش تقولوا لي قلبي من هاد الجهة من هاد الجهة، انا راه كندير جميع الجهات ونقدر نعاودهم. صافي راه شافوني قلت لهم غيوريكم انتم، زيدي زيدي زيدي. ها انت هاد الخرطوم ديالها هذا هو باش كناسبيريو. ايوا راه ما عارفين، راكم عارفاكم عارفين، ها للتوضيح وصافي. قال لك في التكرار افاده. وهذيك الشويته ديالها المهم كتركبي كلشي، لكل حاجة حاجة، كل حاجة باش تنظفيها كتركبي لها حاجتها. ايوا هي ديال l'aspirateur ديال بيم راه كلهم بيضين. عاوتاني زيد لكم الشويته تشوفوها، عاوتاني غنهز ليه باش تشوفوها كما هي. داك الخرطوم فكرني في خرطوم الفيل. ها هي انا زيد لكم ملي كتخشى ديك allume-cigarette. ايوا اللي غلب يعرف، الله يجعل البركة، هادشي اللي كاين. صافي زيدي شافوها. ايوا نحطها بلايصتها. وجابوا هاد القطاعات زوينين بالالوان، فيهم 3 تلوينات، 22 درهم، 440، 440 ريال، 22 درهم، مولا الدرهم. راه ما كنساكش، راه وليت نهضرها بالدرهم على قبلك. معاكم غنولي مرموقة وغنولي classe. ايوا الواحد هو اللي صغر راسو. راه انت نسمع النصائح ديالكم، اللي قال لي شي حاجة راه كنتعلم معاكم، صبروا عليا. صحيبه اللي قالت لي المهم عارفه ديال لالياتي انا صابره معاها، ما بغاش تحيد ليا. ايوا الصحيبات جينا للكرسي. هاد المراة بغات دي وكتبرك تقيس فيه، قلت لها بلاتي نصورو، انا ما كنشدش الناس. صورناها بركت في الكرسي، قالت لي صحيح ما هي راه وزنها شوية، راه عندها الوزن. المهم راه داير 70 درهم. قالت لي باغا نديرو للحمام في الدار تعوم بيه. ايوا قلت لها بصحتك داتو. المهم راه جايبينها الكري. وهذه الطابله 120 درهم. شوف البنات ديك الحفيرات الفوق راه ديري فيهم الكويسات قريعه، هكا في شي pique-nique خارجه ولا حتى في كوزينه ولا بيت الدراري سطيو، ما يصلحش يكتبوا واقيلا عليه ولا يصلح يكتبوا، نتوما تعرفوا. ولا يلعبوا هكايا ودير لهم الالعاب هكايا يلعبوا. المهم طويبله ديالهم وديرها في النزهه pique-nique البحر. المهم انا الحاجة اللي هزيتها سبحان الله العظيم كتباع، والله ما نكذب عليكم. هزيت طبله حطيتها جيت ندور مشات المراة هزيتها سبحان الله العظيم، بحقا موجودين تبارك الله. هانتو انا استفتهم لكم هما الكراسة 70 درهم والطابله 120 درهم. ايوا صحابات ال bricolage واخا كنتو اكثر مني نشريو هادشي ال bricole وما نخدمو كاع به. هاد ال bricole هذا راه ديال كيوي 250 درهم، 5000 ريال. شوف الا كنتي تبريكولي وكيبريكولي راجلك واخا تشريتيه، يا اختي ما كنتيش بريكولي اديري بحالي، ما ديريش بحالي. انا راه شارياه وكنجيب plombier نجي معلم اي مسمار بغيت ندقو خاصني نجيب ليه اللي يدقو. انت راه معانا باردين الكتاف في هاد الدار. ايوا واش غديري الصبر، واحد ما يبقى يشري ال bricole، فلوس ال bricole نحطهم. شوفوا البنات هادو الروشارجات ديالو، راه عندو الروشارجات ديال الشنيون والروشارجات ديال الطورنوفيس، تورنوفيس زعما تورنوفيس. ايوا هادي شميعه بنكهه الحامض، انا عجبني الحامض والخزامه، ما كاين ما احسن منهم. 30 درهم، ما كاينش الخزامه، كاين غير الحامض والليمون وال fraise. بوجي شمعة، ها هي دي نص حامضه نص ليمونه نص فريزه، ها هي على مزويناتها. ايوا ديروا الحامضه طريده للذبابي والناموس وداكشي الحشرات مع الفواكه. هاد الصيف الناموس دار فينا حاله. ها هما دايرين 30 درهم، 600 ريال. صحاب لك الشغل ساهل. كاين الحامض كيعجبني ريحته فيها قبل تحليها سبحان الله العظيم. ايوا الصحيبات غادي ندوزو لهاد الشميعات ديال الدجاج. هادو ديال الدجاج رخص من الاخرين، هادو دايرين 20 درهم. شمعة بكويسه ديال الدجاج ب 400 ريال، كاتبين فيها nature love ولا. المهم كلهم حامض، يعني كلهم citron. ها هما شي راه بحال اللي غادي نوريكم شي حاجة شي عجبه، راه كلهم حامض صافي اللي غلب يعف. ايوا الصحيبات غادي ندوزو لدابا هادي. شوفوا التصويره اللي بجنب حطيت لكم، هادي راه بالونه anti-stress. كنتي مفقوصه غضبانه وداكشي، خديها وبقاي تفعج تمعسي فيها هكا في يدك، تبغجي هكايا هكايا، تلقاي فيها كاع داك الفقايس ديالك. تمن 12 درهم وكتلون، يا ويلي على كتلون، كيشعل فيها الضو. انت راه اللي ما يشعلش فيها الضو كنخبطها مع داك الحيط تما ولا الحديدة وراه كتشعل، هي تضربيها وكيشعل فيها الضو. ها انت ثاني تقلبت عليا. ها وفيها الاشكال المختلفة، اللي عيني خارجي، اللي عيني هكا عادي، اللي لسانو خارج مبلق. المهم فيها الاشكال، انت اختاري الشكل اللي يعجبك واللي غيتبردي فيه غديدك. هما هادو الصحيبات راه كيشعل فيهم الضو. انت المهم هنا راه حطيت لكم، شوفوا الاختلاف من العينين، شوفوا الاختلاف راه كاين في العينين، كاين اللي عينها ضاحكة، كاين اللي عينها خارجه، كاين اللي المهم راه ما قدامكم، كاين اللي هذيك عينيها مبلقه اللي من لهيه. ايوا صحيبات وراه جابوا هاد ال congélateur Home Max، ها هو هذا 1600 درهم، راه هو emballé، ما عندك ما تصوري. راه كاينه حتى ديك المكنسة اللهلوبه الروبو راه emballée، كاينه الكاميرا كلشي emballé. لكن ما كاينلاش نطول عليكم الفيديو، راه داكشي موجود عندهم emballé مسدود، ما عندكم ما غتشوفوا فيه، راني وريت لكم في الفيديو اللي قبل من هذا. ولا اللياتي غادي ندوزو لهاد النضيضرات دايرين فيهم التخفيض، رجعهم ب1000 ريال. انا تمشيت la caisse ولقيتهم في la caisse، وهاد السيدات زعما النساء هادو كيقيسوا كيشوفوا، قلت لهم شحال، قال لي الدري 50 درهم. ايوا انا تزاحمت مع عباد الله وصورتهم لكم. انت راه هذيك المراة وبنتها تبارك الله كيشريوهم، كيقولوا لي تا انا راه كنجمع مع عباد الله وكنضيع شوية الوقت في داك بيم. ايوا صحيبات كاين هاد الشطيطبات داروا لهم من 20 درهم، داروا لهم 12 درهم، 240 ريال، داروا لهم تخفيض. هي بلا عصا، الشطابه بوحدها للعلم 12 درهم. ايوا للياتي هنا غادي نجيو للالعاب. هنا خليت لكم الاخر الفيديو ديال الالعاب باش اللي عندها الوليدات ومهتمه بالالعاب راه غتكمل، ما كنتيش مهتمة المهم انتي وشوقك حبيبتي. ها انت شوف الصحيبات، هذه عجبتني، هذه كون عندي زيد ناخذها ونحطها عندي، كون عيد ميلاد انا ديما نشري داكشي ديال عيد ميلاد الدراري الصغار، ملي يكون معايا الزيد ناخذهم ونخليهم، حيت بيهم هادشي بيهم راه رخيص على درب عمر. انا نقول لكم هذيك راه كيسحب ليا gomme، هذيك راه منشافه. ها انت فيها ديك ال pinceau ديال الرسم، فيها قلم الرصاص، مسطرة، فيها اقلام ملونة عادية، فيها الصباغ، هادو اقلام ملونة عادية، فيها اقلام هادو ديال الشمع، هادو ديال الشمع، هادو feutreات كنا نقول لهم ستيلوات الشيتا بكري. هذيك ما عرفتهاش علاش، واش هذيك منين يتعلق ولا الله اعلم، نتوما تعرفوا اللي فايت فيها هادشي يقول لكم. داكشي زين، فيها حتى ال gomme وفي المقص تبارك الله زوينة، دايرة بحال شي بليزه على مزوينات. ايوا هذه لعبه، شنو هي لعبه الاطفال، المهم هذه 30 درهم، نتوما تفاهموا في هادشي اللي عندو الوليدات، لعبه ترفيهية بحال كيبقاو يركبوا داكشي مقطع وكيبقاو يركبوا ولا يصوبوا به، نتوما تعرفوا. واللي فايته شاريه راه تشارك معكم تجربتها، غنوليو نشاركوا حتى اللعاب. المهم ايوا هذه طيارة عجبتني 35 درهم، ولكن تبارك الله fluide كتحسي براسك هازه نيت، وعندها واحد اش يقول لها كرطوشه، من هذيك الكرطوشه كتركبي الطيارة في كرطوشه وكتطلقي في وكطير الطيارة، فهمتي؟ الطيارة كتولي كطير. هي هذه كاينه في الخضر والصفر والازرق والحمر. ها هما هادو 35 درهم، 705 فاتت عيشوره. اللي ما شراش في عيشوره ولا عندك عيد ميلاد، شوفوا البنات اللي عندها الدراري في العائلة بزاف، وليداتها كيمشيو لعيد ميلاد بزاف، هادشي ملي يكون رخيص تاخدي كي كنت ندير انايا ونخزنو. ملي يجيني شي عيد ميلاد على غفلة ولا ما عنديش الوقت نشري، كنجبد وكنكون شاريه انا في برومو، كنشري داكشي رخيص. ايوا صحيبات اللي بغى يتهلا في بنتو، ولا عندك شي بنيه عزيزه في العائلة عندها عيد ميلاد باغا دير لها داكشي ديال تحميره الوجه، ها انت هذا 4000 ريال زوين. هذا راه coiffeuse بالكرسي ديالو، فيه داكشي ديال الماكياج وداكشي ديال السيشوار المهم الدراري الصغار كيلعبوا كيفرحوا كيحيدوا شوكهم من هادشي. وكاينه هاد اللعبة، لعبه البناء 35 درهم construction، هادي الا بغيتي بنتك تخرج مهندسه شري لها هادي من دابا، بدا يتعب بيها. بغيتيها تخرج طيابه شري لها كوزينه، بغيتي تخرج كوافوره شري لها داكشي ديال الكوافوره، اللي بغيتيها تخرج شري لها من دابا، خليها تكبر في هذيك الموهبة في راسها. ايوا الصحيبات، هذه الوليدات الصغار، هذه كتنمي الذكاء، هذه دايرة 40 درهم، 800 ريال. هذه كيجبدوا داكشي اللي لداخل وكيبدا كيخشي كل هذيك اللعيبة في بلاصتها، المدوره تدخل في بلاصة المدوره، المربعه بلاصة المربعه، وهكذا. وكاينه هذه اللعبة حتى هي دايرة 30 درهم، لعبه تعليمية، المهم كيفاش تعلم الله اعلم. وكاين هذا التراكتور هذا 500 درهم، هذا ابتداء من 3 سنين كيركبوا فيه الدراري ديال بصح وكيسوقوه ديال بصح، اللي عندها التسع والفيلات والتواسع والفيرمات، ارما يتلقاو ولادهم يلعبوا في هذا الشيء. يلا صحيبات، سالا الفيديو ديالي هنايا، ما تساوليش من like و partage و abonner. سيروا الله يعرضنا وعرضكم السلامة، السلام عليكم، دوزوا بخير.